السلام عليكم الاخوات، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، فيديو ان شاء الله مميز، فيديو زوين. غنشارك معكم فيه السبوع ديال خويا، غنشارك معكم فيه بعض اللقطات حيت ما بغيتش نصور الناس. كما كتعرفوا نتوما الا كنتو قاعدين في واحد البلاصة والناس هازين التليفون ما كتلقاوش راحتكم. حاولت نتفادى انا هذا المشكل وغنشارك معكم عروض ديال مرجان. المهم حاطين دابا حويجات الصيف ب 20 درهم. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا اشنو فيه. ولا عجبك الفيديو اكيد ما تنسينيش بالاشتراك في القناة وديري j'aime باش يطلع لاكبر عدد من الناس. وخليكم مع الفيديو حتى الاخر. هذا الخروف ديال بنت خويا، الله يخليها ليه ويخليها لينا مجموعين يا ربي، الله يكبرها في حضانهم. فاطمة الله يخليها لهم يا ربي، واللي ما عندهاش الوليدات يا ربي ترزقها الذرية الصالحة في القريب والله يفرحها، قولوا امين. واللي عندها وليداتها الله يخليهم ليها والله يهديهم والله يحفظهم. كما شفتوا معايا هذا الخروف، راه ما بغيتش نشارك معكم داكشي ديال الذبيحة وداكشي ديال الدم وداكشي راتي شحال وانا كنمسح باش ما يجيش الفيديو اولا طويل وما بغيتش ندير فيه داكشي ديال الدم. المهم بعض اللقطات غنشاركهم معكم. هنا كما كتشوفوا هنا كيعقدوا ليه رجليه باش خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. كنحاول ما نبقاش نهضر بزاف. المهم نوريكم بعض اللقطات اللي انايا صورت. كيف ما قلت لكم راه ما صورتش كل شيء، ما بغيتش نبقى شاده التليفون والناس كاين الناس، يعني الناس كاين الناس برانيين، يعني ما كون كانت غير العائلة بوحدها تقدري تشدي اللقطات، ولكن ما بغيتش نحرج الناس. وهنايا اختي كتستف واحد البلاطو ديال الحلوة قاعدة حداها، قلت راه ما نبين لك لا وجهك ولا راه غادي تشوف هذا الفيديو هذاك. تعال نصور غير لقطات. عرفتي راه ملي كتكوني قاعدة حدا شي حد وشاده التليفون راه تيتبرزط، كيولي شوية ديال التبرزيط. ماشي بحال كنتي قاعدة في كوزينه وكديري وصفه مع راسك اولا خرجتي كتفلوغي. مثلا بغيت نشارك معكم العروض مثلا تمرجانه ولا بيم ولا ديال شي خريجة ولا ديك الساعة كتشدي التليفون وكنفلوغي معكم. ولكن ملي كيكونوا الناس قاعدين يعني تنفضل انا ما نحرج شي حد، تيولي بنادم حاضر راسو، كيولي قاعد مرتبك، تيولي تيترعد تيتحابو ما عرفتش شنو كديري ولا ما عرفتاش، يعني بنادم ما كيعرفكش، ما عرفكش شنو كديري، فقط كيشوف داك التليفون شاد وكتصوري مثلا صالون ولا كتصوري البيت والناس قاعدين، ما كيفهمش بنادم شنو واقع. يعني انا كنتفادى بحال هذا الشيء هذا. وهنايا كتستف هاد البلاطو الحلوة. حنا راه صايبنا البلاطو داك الطبيصله الحلوة، باقي ان شاء الله غادي تشوفوهم معايا هادوك بوحدهم. هذا غير قلنا نصايبوه ونحطوه هكاك نزيدوه وصافي. المهم خليوكم مع الفيديو، راه اللقطات كتهضر على راسها. هنا راه صافي برزطه، كنقول لها جمعي رجلك، حيدي يديك، ديري تقول لي خليني نصايب الحلوة خليني نستف الطبسه، راه كيبرزطيني، خليني نصايب الطبسه. قلت لها واه انت شتي، قلت لها ما شتي كون شديت الكاميرا وقاعدة نصور في الناس وانت برزطك، الناس اللي في الصالون قاعدين اش غادي ندير لهم؟ غادي يهزوا حوايجهم ويلبسوا جلالبهم ويخرجوا مع الدروج والله يصاوبوا صافي. المهم نحاول نشارك معاكم بعض الحويجات وبعض اللقطات كما كتطلبوها مني. واخا كنتعطل عليكم بزاف راه ما كنحطش بزاف في الفيديوهات كيف ما شفتوا. المهم كنحاول نشارك معكم بعض الحويجات اللي ممكن تستافدوا منهم وممكن تشوفوهم واللي كيقربوني يقربوكم مني بزاف. هذاك السليلو درنا بدوك الكويغطات، هذاك حتى الدقيقة 90 نسينا شي حاجة سميتها سليلو حتى الدقيقة 90 عاد ولينا دغيا درناه كورناه وصايبنا داكشي. ما تفكرناش، ما كنا عطا الله يعني نديرو في دوك الساشيات ولا في شي لعيبات دغيا، يعني الدقيقة 90. والسبوع راه ما يمكنش شي سبوع ما فيه سليلو. والله يخليها لكم اخويا معاذ ودورة، الله يخلي لكم فاطمة الكتكوته الصغيرة، الله يكبرها في حضانكم وفي عزكم يا ربي، والله يحفظها ويجعلها من الذرية الصالحة ويسر ليها ان شاء الله كل خير، هي وجميع وليدات وبنيات المسلمين يا ربي امين. كيف ما قلت لكم خليوكم معايا حتى لاخر الفيديو، غنحط لكم العروض ديال مرجان دايرين حوايج ديال الصيف غير ب 20 درهم. كاينين واحد السلة، واحد البلاصة دايرين فيها ديال 20 درهم، واحد البلاصة فيها ديال 25 درهم. يعني دوك الحوايج ديال الصيف تيكونوا دخلتي حتى للصيف كيكونوا غاليين، شي غير دايرين دابا حتى دوك الطريبيشات ودوك الكاسكيطات وداك الشيء كيكونوا دايرين 49 59 69 80. دابا كلشي دوك ديال 80 درهم، دوك les chapeaux داكشي حاليا دابا دايرين غير 20 درهم. كسيوات الصيف les barboteuses على حساب الوليدات والبنيات، يعني 20 درهم لا غلا على مسكين. بما ان الناس شحال الناس كيمشيو يتقداو داكشي القديم ولا من البار ولا الله يكون في العوان، دابا راه حويجات جداد اللي بغات عندها واحد 100 درهم ولا واحد 200 درهم وعندها وليدات تمشي تشوف اشنو باقي حاطين اشنو باقي كاين، راه حويجات زوينين، تريكويات زوينين، يعني كاين ما يدار. وهادو كما كتشوفوا معايا الطبيصات الحلوة اللي صايبنا الناس فيهم الفانيد وداك التخربيق، راه كما كتشوفوا معايا مصاصات والشوكولات وحليوات وداك سليلو وداك الشيء صايبناهم هنايا، يعني داك البلاطو بوحدو وهادو تاني بوحدهم، هادو داروهم على حساب العيالات. والتريد راه واعر ما نقولش لكم، الله يعطيك الصحة لنزهه، والله القسم الله يعطيك الصحة، التريد ديالك راه واعر خطير، وتبارك الله عليك وتبارك الله على السيدة اللي صايباتو معاك، ما عرفتش انا واش اختك او لا صاحبتك ولا، المهم راه واعر. دجاج مقوم راه اش غنقول لكم، راه خطير في المذاق، والدجاج شارب القوام ديالو، والمرقه ديال داك التريد واحد البنه ما نقولش لكم. وهذه اللحم حتى هي جات واعرة، هذه صايباتها الوالدة ديالي الله يخليها لي حتى هي والله يعطيها صحيحتها، كلشي عجباتو، يعني الطريقة باش صايباتها راه عرفتي واحد المذاق حتى هي فيها، يا سلام يا سلام يا سلام، الله يعطيكم الصحة بجوجكم. كما كتشوفي معايا يعني درنا اللحم ودرنا التريد وصافي، وال dessert ومناضه وهادشي اللي قسم الله، والحلوه وداكشي اللي تيكون، المهم هادشي اللي قسم الله راه درناه تبارك الله، كلشي طلع زوين. واهم حاجة هي ان الناس نشطنا وضحكنا وداز الجو زوين وتجمعنا مع العائلة والحباب اللي شحال هذا ما شفناهم. هذه هي اهم حاجة، هي اننا كنتجمعوا مع العائلة والحباب، واخا يعني كتجي شي مناسبة والحمد لله كلشي جا وكلشي حضر واللي جا وكبر بينا، وحنا الحمد لله ما خليناش حتى حنا كبرنا بالناس. نتمنى ان شاء الله يكون كلشي عجبهم. وهذا ال dessert، الطبسيل ديال ال dessert، وهادو العروض ديال المرجان اللي انا قلت لكم، خليكم حتى لاخر الفيديو باش تشوفوهم معنا. هادو راهي بعض الحويجات، ما بغيتش الفيديو يدوز طويل، صورت بزاف ديال اللعيبات، نتوما سيروا اكتشفوهم، سيروا مرجان، مشيتي لمرجان ولا كان مرجان قريب ليك، هذا مرجان ماشي ماركت، هذا مرجان اللي هنايا اللي في المسيرة، مرجان اللي في المسيرة هما فاش كاينين هاد العروض هادو. عندك وليدات تريكويات راه فنين واعرين، يعني صبن ورد. ها انتيا حساب البنيات الصغار، يعني هادو راه ما غاديش تاخديهم ب 20 درهم، هادي راه تاهي فنه. يعني ملي يبدا الصيف تاني راه تيولي هادشي غالي شوية، كيزيدوا في الثمن، كسيوات كيوليو ب 59 60 69، كل مرة شحال تيحطوا ليهم، ولكن دابا 20 درهم. يعني انا تبانت ليا بياسه زوينة الصيف 20 درهم، سارعوا. و les chapeaux راه تيكونوا غاليين، الشابويات ديال الصيف هادو، داك ال rose ولا هو غادي نوريه لكم حتى هو كما كتشوفي، هذا حتى هو 20 درهم، تيولي حتى هو ب 80 درهم 70 درهم ولا ما عرفتش شحال كيجيو داكشي، يعني كيكون غالي. غير كاسكيطات معروفين في مرجان تيكونوا دايرين 59 49، يعني بما انك لعيبات ب 20 درهم. والله يستر امور جميع. يعني فيك ولدك ولا بنتك ولا يعني كاسكيطه ديالتك راه كاسكيطه صغرت عليهم مثلا، ولا غادي تمشي تاخدي واحد اللي غادي يقدم لهنا للصيف باذن الله. نتمنى والله يجيب لينا الصحة والسلامة وراحة البال يا ربي، امين، والتيسير من الله وعطينا صحيحتنا. شي بحال التريكو تا هو فن، تا هو ب20 درهم. كلشي هاد الشيء اللي هنا، هاد السلة اللي وريتكم كلها هي ب20 درهم. اكيد لو وصلتي معايا حتى لهنا ما تنسايش تشتركي في القناة باش يوصلك جديد ديال لاميا فلوغ، وديري j'aime الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس. هاد الشرطات حتى هما فنين زوينين على حسب الوليدات الصغار. كما كنعاود نقول لكم انا هي كنوريها لكم كلشي هنا 20 درهم، هادو 25 درهم هنايا، هاد السلة هادي فيها 25 درهم، وهادو التقاشر غلاض ديالهم 49 درهم.